الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فمرحبا يا طالب العلم في قناة مبادئ اللغة. Bienvenue à tous sur notre chaîne Mabadi al-Lugha pour une nouvelle vidéo. الدرس التاسع الفعل الرباعي. درسنا أن الفعل ينقسم إلى قسمين، ثلاثي ورباعي، وكلا القسمين كذلك ينقسم إلى قسمين، مجرد ومزيد. وقد فرغنا في الدرس السابق من دراسة الفعل الثلاثي وقسميه المجرد والمزيد، واليوم سندرس الفعل الرباعي. والفعل الرباعي كذلك ينقسم إلى مجرد ومزيد. أما المجرد فله وزن واحد وهو فعلل. تقول فعلل في الماضي، يفعلل في المضارع، فاعلل في الأمر، وله مصدران اثنان، فعللة وفعلالا. تقول زلزل يزلزل، زلزل زلزالا أو زلزلة. فعلل يفعلل، فعلل فعللة وفعلالا. دمدم يدمدم، دمدم دمدمة. فعلل يفعلل، فعلل فعللة. بسمل يبسمل، بسمل بسملة. فعلل يفعلل، فعلل فعللة. تنبيه: الفعل الذي حروفه أربعة يضم أوله في المضارع دائما، سواء كانت حروفه أصلية أو غير أصلية. فيدخل في هذه القاعدة الفعل الرباعي المجرد، وكذلك الفعل الثلاثي المزيد فيه حرف واحد، لأن جملة حروفه أربعة. ومن معاني وزن فعلل: المعنى الأول اختصار حكاية كلام مركب. معنى ذلك أن الفعل يدل على جملة كاملة. مثاله بسمل زيد. بسمل زيد بمعنى قال زيد بسم الله الرحمن الرحيم. سبحل زيد بمعنى قال زيد سبحان الله. حمدل زيد قال الحمد لله. والمعنى الثاني جعل الشيء في الشيء. الشيء الأول هو أصل الفعل، والشيء الثاني المفعول به. مثاله فلفل زيد الطعام بمعنى جعل زيد الفلفل في الطعام. زعفر زيد الطعام بمعنى جعل زيد الزعفران في الطعام. الفعل الرباعي المزيد فيه. الفعل الرباعي المزيد فيه قسمان: مزيد فيه حرف واحد، ومزيد فيه حرفان. المزيد فيه حرف واحد له وزن واحد وهو تفاعلل. تقول تفاعلل في الماضي، يتفاعلل، تفاعلل تفاعللا. مثاله تزلزل يتزلزل، تزلزل تزلزلا. تفاعلل يتفاعلل، تفاعلل تفاعللا. تجلبب يتجلبب، تجلبب تجلببا. تفاعلل يتفاعلل، تفاعلل تفاعللا. ومن معاني تفاعلل المطاوعة للفعل الرباعي المجرد، فغالبا تفاعلل يأتي مطاوعة للفعل فعلل. مثاله جلبب زيد بنته بمعنى ألبس زيد بنته الجلباب. فتجلببت البنت. تجلببت مطاوع للفعل جلبب. دحرج زيد ياسرا. فتدحرج
ياسر. أوزان الفعل الرباعي المزيد فيه حرفان. الفعل الرباعي المزيد فيه حرفان له وزنان اثنان. وزن افعلل ووزن افعنلل. تقول افعلل يفعلل افعلل افعلالا. مثاله اطمأن يطمئن اطمئن اطمئنانا. افعلل يفعلل افعلل افعلالا. اشمئز يشمئز اشمئز اشمئزازا. والوزن الثاني افعنلل في الماضي يفعنلل افعنلل افعنلالا. تقول احرنجم يحرنجم احرنجم احرنجاما. افعنلل يفعنلل افعنلل افعنلانا. افرنقع يفرنقع افرنقع افرنقاعا. افعنلل يفعنلل افعنلل افعنلالا. ومن معاني افعلل المبالغة. تقول اقشعر جلد زيد être saisi de frisson ou avoir la chair de poule. Ishma'azzat nafsu zaydin, avoir le dégoût et de la répugnance pour une chose. اطمأن زيد, se tranquilliser. في هذه الأفعال كلها نجد معنى المبالغة. ومن معاني افعنلل المطاوعة للفعل فعلل. تقول حرجم زيد الإبل احرنجمت الإبل. احرنجمت مطاوع للفعل حرجم. فرقع زيد أصابعه افرنقعت الأصابع. إذن الفعل الرباعي المزيد فيه له قسمان اثنان، مزيد فيه حرف واحد ومزيد فيه حرفان. للفعل المزيد فيه حرف واحد وزن واحد تفاعلل، وللمزيد فيه حرفان وزنان افعلل وافعنلل. الدرس التاسع. يا عمار هذا هو الكتيب الذي أريد ترجمته إلى اللغة الفرنسية، أتستطيع أن تترجمه؟ ترجمة traduire. أستطيع بعون الله، فقد ترجمت قبل هذا عدة كتب إسلامية، أريد أن أوزع الكتيب المترجمة على إخوان حديثي العهد بالإسلام. وزع distribuer. الكتيب تصغير كتاب, un petit livre, un livret. إذن أترجمه في أقرب وقت ممكن إن شاء الله. يا عمار إنك تجيد اللغة الفرنسية وتتكلمها كما يتكلم أهل فرنسا، أفعشت في فرنسا؟ يجيد exceller dans une chose. نعم إنني ولدت ونشأت وترعرعت في باريس لأن أبي كان يعمل هناك. إنه بقي في فرنسا 15 سنة. ترعرع veut dire grandir. هذا هو السبب. اقرأ الآية يا أحمد. بعدما يستعيذ وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. ليطمئن قلبي pour que mon cœur se tranquillise. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. متشابها ici a le sens de se ressembler. Mathaniya qui se répète. Taqsha'irru avoir la chair de poule ou des frissons. Yakhshawna craindre. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. اشمأزت, avoir du dégoût pour une chose. بعدما يرد التحية. يا إخوان، هذا هو المراقب الجديد، من كان لديه سؤال فليسأله. يا شيخ، منا من يريد أن يشترك في معسكر الجامعة. المعسكر un camp militaire. أفيسجل اسمه لديك الآن؟ نعم، هذا، وأريد أن أدلكم على أمر فيه أجر إن شاء الله. من طلاب المعهد من هم بحاجة إلى مساعدة، فساعدوهم مما آتاكم الله. من أراد أن يساعدهم فليتصل بأمين صندوق البر أو مدير المعهد. صندوق une boîte ou un coffre. البر la bienfaisance. تمارين. أجب عن الأسئلة الآتية. Réponds aux questions suivantes en te basant sur le texte. الفعل إما ثلاثي وإما رباعي، فالثلاثي ما فيه 3 أحرف أصلية نحو كتب، سلم، انكسر، وقد درسته. أما الرباعي فما كان فيه 4 أحرف أصلية، وهو إما مجرد وإما مزيد. فالمجرد له باب واحد وزنه فعلل نحو ترجم وبعثر وهرول. دحرج، فرقع، زلزل، وسوس، قهقه. والمزيد له 3 أبواب، وهي تفاعلل نحو ترعرع، تمضمض، تدحرج. هذا مزيد فيه حرف واحد. ثانيا افعلل نحو اطمأن، اشمأز، اقشعر. ثالثا افعلل نحو احرنجم، افرنقع. الثاني والثالث مزيد فيه حرفان. استخرج من الدرس الأفعال الرباعية ومشتقاتها واذكر باب كل واحد منها. Donc, extrait du cours, tous les verbes qui sont de ces formes et également les mots dérivés de ceux-ci, tels que ismul fa'il wal maf'ul wa ismul makan wa zaman wal masdar. تأمل الأمثلة ثم أكمل الناقصة. ترجم يترجم ترجمة، بعثر يبعثر بعثرة. Et à toi de compléter. عين الأفعال الرباعية ومشتقاتها فيما يأتي واذكر باب كل واحد منها. دخل الطفل مكتبي وبعثر الكتب والأوراق. بعثر على وزن فعلل. Et à toi de compléter. هذا هو المراقب الجديد. هنا هو ضمير فصل، وضمير الفصل ضمير رفع يؤتى به للفصل بين ما هو خبر وما هو تابع، ولا محل له من الإعراب. ففي قولنا هذا هو المراقب الجديد، المراقب خبر. وإذا حذفنا ضمير الفصل وقلنا هذا المراقب الجديد، يجوز أن يكون المراقب بدلا من هذا، كأننا نريد أن نقول هذا المراقب الجديد نشيط. وكذلك في قولنا حامد هو الناجح، الناجح خبر. وإذا حذفنا ضمير الفصل وقلنا حامد الناجح، يجوز أن يكون الناجح نعتا لحامد. ضمير الفصل هو ضمير يقع بين المبتدأ والخبر لرفع التباس الخبر بالتابع، وليس له محل من الإعراب. في بعض الجمل قد يلتبس الخبر باسم آخر بنعت أو ببدل مثلا، ففي مثل هذه الجملة يؤتى بضمير الفصل لإزالة وإذهاب هذا الالتباس، فيؤتى بضمير الفصل للرفع احتمال أن يكون الاسم غير الخبر. مثاله قال الله تعالى ذلك هو الفضل الكبير. هو هنا فصل بين المبتدأ والخبر. ولو كان في غير القرآن وقلنا
ذلك الفضل الكبير لاحتمل أن يكون الفضل هنا بدلا، وأن لم تتم الجملة ولم يأتي الخبر بعد، فلذلك يؤتى بهذا الضمير ليزول هذا الاحتمال. فبهذا الضمير علمنا يقينا أن الاسم الذي بعده هو الخبر. إليك أمثلة أخرى لضمير الفصل. وأولئك هم المفلحون. هم هنا ضمير الفصل، فأولئك مبتدأ والمفلحون الخبر. إن شانئك هو الأبتر. هذه هي السيارة. استخرج ما ورد في الدرس من ضمائر الفصل. أدخل ال على الخبر في كل جملة مما يأتي وأتي بضمير فصل مناسب. هذا بيت. هذا هو البيت. Et à toi de compléter. منا من يريد. هذا من التبعيضية، ومعنى منا بعضنا. إليك أمثلة أخرى. كل من هذا الثريد. من الطلاب من يعرف الإنجليزية، ومنهم من يعرف الفرنسية، ومنهم من لا يعرفها. من معاني حرف جر من التبعيض، والتبعيض هو أن من بمعنى بعض، فهنا كل من هذا الثريد بمعنى كل بعض هذا الثريد. من الطلاب من يعرف بمعنى بعض الطلاب من يعرف. المضاف إلى ياء المتكلم يجوز في يائه 5 أوجه، وهي حذفها مع بقاء الكسرة نحو يا ربي، وهذا هو الأكثر. إثبات الياء ساكنة نحو يا ربي، وهذا دون الأول في الكسرة. ثالثا إثبات الياء مفتوحة نحو يا ربي. رابعا قلب الياء ألفا نحو يا رب، وقد تلحقها هاء السكت عند الوقف نحو يا رب. خامسا قلب الياء ألفا وحذفها والاستغناء عنها بالفتحة نحو يا رب. يجمع هذه الأوجه قولنا ربي ربي رب رب ربي. وبالخلاصة لك أن تقول في المضاف إلى ياء المتكلم ربي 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 بحذف الياء، رب ورب بحذف الألف، كلها صحيحة وكلها مستعملة. الفعل نوعان، ثلاثي وله المجرد والمزيد. والمجرد له 6 أبواب: فعل يفعل، فعل يفعل، وفعل يفعل، وفعل يفعل، وفعل يفعل، وفعل يفعل. والمزيد فيه له 3 أبواب. والمزيد فيه حرف واحد: فعل وأفعل وفاعل. والمزيد فيه حرفان: تفعل تفاعل، وانفعل وافتعل وافعل. والمزيد فيه 3 أحرف: استفعل وافعل وافعول افعول كإجلوذ. Nous verrons ce wazn dans des leçons plus avancées. Quant au ruba'i المجرد له باب واحد: فعلل كترجمة. والمزيد فيه له 3 أبواب: مزيد فيه حرف واحد وله وزن: تفعلل كتمضمض. مزيد فيه حرفان له وزنان: افعلل كاطمأن، وافعلل كإحرنجم. الكلمات الجديدة: معسكر comme militaire، بر bienfaisance vertu piété filiale، صندوق boîte coffre، صناديق pluriel، متشابه qui se ressemble. ترجمة ترجمة traduire، عاش يعيش عيشا vivre، خشية يخشى خشية craindre، أجاد يجيد إجادة exceller، مرادف أحسن، اقشعر الجلد avoir la chair de poule des frissons، يقشعر اقشعرارا، اشمئز يشمئز اشمئزازا avoir du dégoût pour، ترعرع ترعرعا grandir. Et voici la vidéo d'aujourd'hui qui s'achève. Je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.